اذا ال mechanical drive او ال mechanical interface بياخذ ال output. هلا هون عندي راح يكون هذا mechanical، هون صار ال output torque او force عادة بيكون، يعني عندي بعطيني torque يا force بده يدخل على ال mechanical interface. ال mechanical drive في له هدفين، ممكن انه بيحول converts from rotary to translational او linear motion. اذا عندي شيء بيحول من حركة دورانيه لحركة خطيه، فمثلا ممكن يكون عندي pinion وهون عندي حركة دورانيه بتيجي من المحرك، والحركة الخطية بتحولها لحركة خطيه، بصير ال system يطلع وينزل. او السبب الثاني عادة زي ال gearbox انه بيعمل matching forces and torque speed and torque. and torque. Matching ايش يعني matching لل speed and torque؟ برفع. بيرفع ال torque وبنزل السرعة عادة، هذا التطبيق عادة. المكان الوحيد اللي هذا معكوس هو في ال wind turbines. في ال wind turbines ايش بيعمل؟ بيرفع السرعة وبنزل ال torque. هذا المكان الوحيد ال wind، عارفين شو ال wind turbines؟ اللي عليها فالسرعه بتكون عندي واطي وال torque عالي. بتشوفوا ال wind turbines مرات ارتفاعه بكون هو نفسه ال blades حوالي 30 متر، وبكون هو اصلا مرتفع 50 او 60 متر عن سطح الارض، لانه هذا المكان اللي الهواء بيكون maximum. هذا المكان الوحيد في ال wind turbines اللي ال speed اللي ال gearbox مستخدم بالعكس، بيعمل stepping up لل speed و down لل torque. لكن معظم احنا تطبيقاتنا راح تكون عندي محرك سرعته عالية عم بنزل سرعته وبرفع ال torque تبعه. هذا احد التطبيقات تبعت ال mechanical drive. ايش مشاكل ال mechanical drives؟ لها عدد من ال disadvantages. Efficiency. انتوا قولوا لي شو مشكلة ال disadvantages لل mechanical drives؟ بتعمل noise. ال maintenance. Wear. ايش يعني wear؟ يعني تبلة، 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 يعني مع الوقت بنهري هذا طبعا ال efficiency بضيع طاقة. Maintenance اكيد. بده maintenance، ماشي. باخذ space، باخذ مكان. وفي اظن شيء خامس كان، هو هدول الاربعة او الخمسة. عندي بيطلع noise ال gearbox، اذا بتسمع تسمع له صوت، يعني صعب انك تبني gearbox ال noise تبعه محدود. Wear، اي mechanical component دائما فيه wear، ولذلك احنا الترانزستور ما بصير فيه wear. الترانزستور رح يضل يشتغل. هلا ممكن يصير في short circuit او خراب. ميزة ال mechanical electrical components على ال mechanical components ما فيهم wear، ما في بلا، يعني ما ببلل هذا. Efficiency، عندي مشكلة كل ال mechanical components بنزلوا لي ال efficiency، بده maintenance وباخذ مساحة كمان. بس لكن احيانا انا مضطر اني استخدم mechanical interface. اذا سرعة المحرك عندي عالية وبدي انزل السرعة وارفع ال torque، مضطر استخدمها. اذا بدي احول من حركة دورانيه لحركة خطيه مثلا، بدي استخدم pulley او sprocket او شيء زي هيك رح يعطيني هذا ال mechanical interface. مش ال efficiency عالية؟ نعم. Systems ك gearbox يعني. مزبوط، ال gearbox تحسن ال efficiency، صح، ممكن احقق efficiencies بال90 95%، بس it's still it's loss، it's loss. ما هو مش بس ال gearbox، ممكن يكون عندي gearbox، ممكن يكون conveyor belt مثلا، حبال، شيء زي هيك، هذا كله راح ينزل ال efficiency تبعت ال system. Okay، ايش في امثلة على mechanical drives؟ Gearbox. Gearbox احسن مثال. اذا examples على mechanical اشهرها ال gearbox. ايش في كمان؟ Differential system. تمام، ال differential system اللي هو differential gearbox يعني. Drive. Differential system، okay. ايش كمان؟ ايش في امثلة واضحة على ال mechanical drive؟ Rack and pinion. Rack and pinion. Hoist. Hoist، خليني احكي pulley، pulley، pulley او sheave. توني crankshaft اعتقد. ممكن تحكي لي crankshaft انه عماله بيحول بحرك طاقة، ممكن يعني، بس انا كنت بدي الشيء المباشر اللي باخذ من المحرك. ممكن تحكي crankshaft، ممكن. ايش كمان عندنا؟ Pulley، sprocket، ايش كمان؟ بقدر احكي power screw. Screw، تمام، طبعا. Power screw وامثلة اخرى، هاي كلها امثلة على mechanical drive. بيطلع المحرك، ال output عندي من المحرك وعمالي بعمل له mechanical interfacing لل load حسب ايش بدي اعمل فيه، بدي احول من حركة خطيه لدورانيه، اعمل matching لل speed ال torque. هون حولنا كمان من حركة خطيه لدورانيه بطريقة مختلفة عن ال pulley او ال sheave.